بابا ايه وش تبي؟ اليوم طريق واحد ابي ماش. حط البيالة هنا. تعال تعال. ماما نعم. بابا وين؟ ليش ايش تبي فيه؟ ابي ماس. ايه المعاش. زين نحط الكرتون. ايش تسوي هني؟ بابا كيف حالك؟ طلع برا يلا متأخر يلا. لا اول ماس. هاك لف دبك واحد. உங்ககிட்ட எப்படி காசு வாங்கணும்னு தெரியும்டா, என்கிட்டயா? أنا ما في خوف من كفير، أنا ما في خوف من كفير، أنا ما في خوف